تحياتي. أهلا أستاذ محمد، تحياتي، إن شاء الله تكونوا بخير يا رب. ألف شكر، ألف شكر، تحياتي. الله يبارك فيك، الله يخليك يا رب. نحن حينا القديم بالمشاطية، إذا بتعرف حي المشاطية، باب الحديد، بعدين بدك تروح على قهوة الشعار. أول شي بتطلع على المشاطية، وبعدين أرلي، وبعدين جبانة أرلي، وبعدين قهوة الشعار. بس بيتنا الآن.